هنتكلم عن أدوية السُعال أو treatment of the cough. لو في حد عنده سُعال أو cough، أول حاجة لازم أعرفها إن أنا أعالج السبب الأساسي. يعني ممكن يكون المشكلة مرض معيّن زي مثلًا مرض الأزمة اللي هو الربو الشعبي أو الانسداد الرئوي المزمن COPD، أو مثلًا lung cancer أو حاجة، أو ممكن حتى حموضة اللي هو ارتجاع مريء. ممكن يكون السبب أي حاجة من دول، فالسبب الحاجة الأساسية إن أنت تعالج المسبب الرئيسي. يبقى الهدف الأساسي في علاج القَف إن أنت بتعالج السبب الرئيسي. آآ بعد كده علاج القَف نفسها يعني كasymptomatic أو يعني أنت علاج على حسب الأعراض، ده بيفرق معاك أو بيختلف على حسب. في نوعين من القَف، في dry cough يعني من غير بلغم وما فيهاش مخاط، وفي wet cough اللي فيها مخاط. لو أنت عندك dry cough فالعلاج هيكون antitussives. طب إيه هي الأدوية الantitussive دي؟ أدوية بتشتغل على الcough receptors اللي هي موجودة في الairway منتشرة في الرئة أو موجودة في المخ. دي اسمها peripheral cough receptors، واللي في المخ اسمها central cough receptors. هي بتشتغل على دي أو دي، وبالتالي تمنع الcough. النوع التاني من الأدوية هي لو الcough wet cough أو productive cough فيها بلغم، أنت بتدّي الدوايين دول مع بعض، مش بتدّي واحد وتنسى التاني، لأ بتدّي 2 مع بعض. mucolytic يعني دوا بيدوّب البلغم، بيدوّبه ويفتّته and expectorant طارد للبلغم، طارد للبلغم. يبقى أنت فتّت البلغم وبعد كده إيه، قُمت طارد البلغم. طبعًا بتدّي 2 مع بعض. إنما لو ادّيت ال3 مع بعض يبقى أنت كده غلطت غلط شنيع. اوعى تدّي الantitussive مع الmucolytic والexpectorant. ليه؟ لإن الantitussive بيمنع الcough أصلًا، إنما هنا أنت لو هو عنده مخاط أنت بتدّي أدوية عشان تشيل المخاط ده. هنتكلم أول حاجة عن عائلة الantitussives دي اللي هي بتستخدم في حالة الdry cough. الأدوية دي منها نوعين، في أدوية بتشتغل peripheral يعني على الcough receptors الموجودة في الlung نفسها اللي هي دي، وفي أدوية بتشتغل central على مركز cough center اللي موجود فين؟ في المخ. الأدوية اللي بتشتغل peripheral هي أول حاجة عندي الsteam inhalation اللي هو استنشاق البخار. هو كل القصة إن البخار بييجي بيرطّب، بيعمل ترطيب لمجرى النفس، وبالتالي الcough receptors والتهيج بتاعها يقل، فبالتالي يقلل الcough. يبقى ده الsteam inhalation. تاني حاجة البنزوناتيت نفس الفكرة، بيشتغل كlocal anesthetic كأنه مخدر موضعي، ويشتغل على الcough receptors ويقلل نشاطها خالص، وبالتالي المريض ما يبقاش عنده cough. الcentral يعني اللي هي الأدوية اللي بتشتغل عن طريق الcentral cough receptors دي أول حاجة عندي اسمه dextromethorphan، وده أحدث واحد وده اللي بيستخدم حاليًا. ده بيستخدم عمليًا. الdextromethorphan موجود في أدوية الكحة وأدوية السعال كلها الdextromethorphan ده. آثاره الجانبية قليلة جدًا وما بيعملش dependence بخلاف المورفين والكودايين. هم نفس الفكرة ولكن ما بنستخدمهمش ليه؟ لإن بيحصل عندهم مشكلتين. المشكلة الأولى dependence إن المريض بيكون عنده إدمان، تاني حاجة إن هم بيعملوا أو respiratory depression يروحوا على مركز النفس ويوقّفوه، فالمريض ممكن يحصل له مشكلة كبيرة منهم. وكمان طبعًا قُلنا dependence إدمان. الديكستروميتروفان الميزة الكبيرة إن هو ما لوش علاقة بالrespiratory depression ولا بيعمل إدمان، فعشان كده بيستخدم الديكستروميتروفان ده أفضل من المورفين والكودايين. الديكستروميتروفان ولكن فيه عيب واحد، لو تركيزه زاد في الدم ممكن يعمل شوية هلاوس ومشاكل كده، بس لو اتاخد بجرعات عادية فهو هيكون كويس جدًا. فدي الأدوية الأنتي دي بتستخدم لو المريض عنده dry cough. طب المريض بتاعنا لو عنده ويت كاف بندّي له الميوكوليتيك وبندّي له طارد للبلغم expectorant. الميوكوليتيك هم 3 أنواع. النوع الأول بروموهيكسين، ده بيدخل في تكوين الميوكس ويخلّي الميوكس طري عشان يبقى سهل يخرج. أمبروكزول ده بيزوّد increase release of مادة اسمها surfactant. المادة دي بتطلّع بتبعد جزيئات المَيّة عن بعضها وتخلّي الميوكس طري عشان يخرج.
آخر مادة فيهم اللي هي أشهر واحدة فيهم بالمناسبة أسيتايل سيستين. الأسيتايل سيستين بيعمل إيه؟ أنا عندي ده كده المخاط، المخاط ده فيه مجموعات كبريت اللي هي S مرتبطة ببعضها، ماشي، مجموعات S مرتبطة ببعض، فمخلية المخاط لازق. الأسيتايل سيستين بيحتوي على مجموعة اسمها SH جروب. الSH جروب ده بيعمل إيه؟ بيدمر الSS بوند اللي موجودة في الميوكس، يعني بيجي على الS دي ويقوم حاطط لها H والS دي وحاطط لها H ويفصلهم عن بعض، فيقطع يقطع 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 ويبقى الإيه؟ المخاط كده بعيد عن بعضه ويكون سهل الخروج. دي الأدوية اللي بتشتغل كميوكوليتيك. النوع التالت عندي هو الإكسبكتورانت اللي هو طارد للبلغم. خلاص أنت كده هنا أنت فتت الميوكس، فعايز بقى إيه؟ إكسبكتورانت تطرده. فبتطرده إزاي؟ بتطرده عن طريق أدوية من الأدوية دي، البوتاسيوم أيودايد، الجوانافينيسين، والأمونيوم كلورايد. دي كلها أدوية موجودة عمليًا وبتستخدم إن هي طارد للبلغم. يبقى بكل بساطة تاني الأدوية عندي يا إما أدوية أنتي تاسيفز، ودي بتستخدم إمتى؟ بتستخدم لما أنت تكون عايز تعالج دراي كاف. الميوكوليتيك والإكسبكتورانت بتستخدم لو أنت عندك ويت كاف. الأدوية الأنتي تاسيفز دي يا إما بريفرال يا إما سنترال. البريفرال زي الستيم انهاليشن والبنزونيتيد، السنترال زي الديكستروميتروفان وده بيستخدم عمليا، انما المورفين والكودايين لغوا يعني اتلغوا. ليه؟ عشان فيهم ديبندنس وفيهم ريسبيراتور ديبريشن. بينما الميوكوليتيك والاكسبكتورانت بيستخدموا امتى؟ بيستخدموا لما المريض يكون عنده ويت كاف، الاثنين بيستخدموا مع بعض. عندي 3 حاجات: البروموكسين بيدخل في تركيب الميوكس ويفتته، الامبروكزول بيطلّع سرفاكتانت ويفتت الميوكس، والاسيتايل سيستين بيكسّر الSS بوند وبرضه يفتت الميوكس. الإكسبكتورانت عندك الK أيودايد والجوافينيسين والأمونيوم كلورايد. وما تنساش إن إحنا لازم نشوف سبب سبب القَف الأساسي ونعالجه، لإن ممكن يكون سببه مرض مزمن زي الأزمة والCOPD والTB أو غيره، فبالتالي لازم العلاج بتاعنا toward the original cause، اتجاه السبب الأساسي للمرض. كده خلّصنا المحاضرة اللطيفة دي، وإلى اللقاء إن شاء الله يا شباب.